هاد الربيع ديالي هو وقت الحياة، كنشرب الشمس وكنكبر كل نهار. الا نسيتيني بلا ما غادي نولي حزين بسرعه. كل نهار مطر، كل نهار خدمه، كتحلني وتسدني بلا راحه، ولكن الا ما كنتش غادي تبقى غارق كامل. فالربيع كنرجع الدفء للحياة، الأشجار كترجع خضراء، حتى الناس كيحسوا مرتاحين وفرحانين أكثر. أنا خدامة ما كنوقفش، من وردة لوردة كنوجد العسل. الربيع بالنسبة ليا هو موسم الخدمة الكبيرة. شوف الجمال ديالي، أنا أول حاجة كيشوفوها في الربيع، ولكن حياتي قصيرة، خاصك تستمتع بيا دابا. أنا كنرجع نلبس الخضرة ديالي في الربيع، الهواء كيولي نقي والمنظر كيرتاح ليا القلب، حتى الطيور كترجع تبني فوق الغصان ديالي. في الربيع كنرجع نغني بصوت عالي، الجو كيكون زوين والطعام كيكثر. هذا الموسم كيخليني نحس بالحياة من جديد. في الربيع كنولي واجدة باش تكبر وطيب الفواكه، الجو المعتدل كيساعد الزرع بزاف. هذا الموسم كيعطي منتجات طازجه وبنينه. انا كنظهر اكثر في الربيع، الورد كيكون في كل بلاصة وكيعطيني الغذاء ديالي، حتى المنظر كيبان اجمل ملي كنطير بين الزهور.